لازم نروح لعندي على البيت. ما راح افوت على البيت يعني، بس بدي اطل من بعيد اذا عارفه وين قاعد. في عتلان هم تمارا. طب بقول لك انا هروح اشوف المؤسسة واشوف نغم. طيب okay، انتبه على حالك. انت هتخلي الشنطة معاك؟ ايه اكيد، شو بعمل فيها يعني؟ بترجع على الطريق؟ طب خلي بالك على نفسك يا صاحبي. سلام. كمان bye حبيبي. sir، شفناه بالشارع وشكله جاي على البيت لهون، شو التعليمات؟ بتلاقوا له على كعب الدرج وبتسحبوه وبتجرجروا لي اياه لهون مثل الكلب. انا طالع لفوق. Yes sir. Hi. Hello. نبيل. خبرية ما بتطمن. عن جد؟ ايه. انا بقول وقف المشروع. لا بايخ. لا عن جد نزعت الخبرية. مش انا نزعتها، اهل الحي. عرفوا؟ لا لا مش انه عرفوا، عرفوا ومهرجانات واحتفالات، شو بدي خبرك يعني؟ يا ريت كنت هون. لا عن جد ما بعرف، حاسة هيك ما بعرف شعور كثير حلو. حبيبي شو مبسوطة مبين. كثير مكيف. جايبة معي تياب بس نسيتهم بالسيارة، بدي اتركهم هون. نسيتيهم بالسيارة؟ نسيتيهم انا بقول اكيد. مش انه قصد تياب بالسيارة تعال نروح لا مش قصد. مش قصد. ها؟ تجيب لي اياهم؟ اكيد فينا نقول لا. انا رح اعمل عشاء. minimum تعملي عشاء، انه اعملي شيء. ايه ايه يا عم؟ في ايه يا عم؟ في ايه يا عم؟ بقى ما تكون على الزلمة. انا هيك قلت لكم تتعاملوا معه؟ العمى شو بالها ذوق؟ جيب له كرسي بسرعة. معلش حبيبي، قوم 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 نفرتيتي، قوم اقعد هون، قوم. هن هيك شحاش شوي، ما تواخذهم، معلش. ولا يهمك يا باشا، ولا يهمك. وينو صاحبك؟ ليه ما اجى معك؟ باشا باشا انا سبته يا باشا، قلت له انا نبيل، انت من طريق وانا من طريق يا نبيل، وانت لو عايز الشنطة هي معايا، هي معايا الشنطة. باشا باشا انا كنت اقسم بالله باشا، اقسم بالله باشا انا كنت هرجع لك الفلوس وجيت لحد عندك يا باشا، بس هو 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 نبيل شاف الشنطة واخدها. انا عارف، انا عارف، انا مشيت وراه زي الحمار والله، بس انا ماليش دعوه يا باشا، انا ماليش دعوه. انت لو عايز اللي يريحك يا باشا اعمله، اللي يريحك يا باشا اعمله. ريح لك يا باشا اعمله. منيحة هاي الجملة. يا باشا يا باشا انت بتذلني ليه يا باشا؟ ولازم مفكرني ولد عمري 13 سنة عم تستغبيني؟ يا باشا يا باشا انا طول يا باشا اتكلم معاك يا باشا، اقسم بالله يا باشا انا اللي حصل قلت لك عليه بالحرف الواحد يا باشا. شكلك عبالك تاكلها شي سكربيني تاني على مخك. لا والله يا باشا انا ما مش عايز حاجة يا باشا، انا قلت لك على اللي حصل يا باشا. افتح لي جوجل، شوف لي ابشع واشنع طريقة تعذيب بتاريخ البشرية كلها. Sorry sir، بسرج بس واتساب. انت معك جوجل؟ يا باشا تعذيب ليه يا باشا؟ تعذيب. يا باشا يا باشا انا يا باشا انا عملت ايه بقى؟ شنو من هون؟ انا عملت ايه يا باشا؟ انا ماليش دعوه اقسم بالله. جميل والطقس بديع والكل ربيع. سيبوني يا ولد الكلب. سيبوني يا ولد الكلب. بس يا راجل. سيبوني يا شو؟ وين الثياب؟ نسيتهم. شو نسيتهم؟ ما انت رحت تجيبهم، كيف يعني نسيتهم؟ فيك تنامي عندي اليوم؟ شو في؟ ماشي، بس عم بطلب منك هالطلب، فيكي؟ انه ايه اكيد، بس شو في؟ خلينا ناكل هلا، بخبرك بعدين please. okay ناكل. لا بعد ما اجت، بس يعني نطرتها. هيها وصلت. يلا بحكي، برجع بحكي لك. okay bye. اهلا وسهلا فيكي عنا بالشركة. شكرا يا حبيبتي. هو مكتبي فين؟ على الطابق الخامس. ممكن اروح دلوقتي؟ هلا باخذك وبعرفك على الشركة وعلى كل الموظفين. سؤال صغنن، هو الحمام فين؟ بتروحي دغري وعلى شمال. ميرسي. نعم. مين هاي؟ رقاصة. وزع ايدك يلا. وزع ايدك يلا. طب غمي عيني، فكرني مش هشوفك، انا هجيبك. هشوفك وهجيبك. هجيبك يالا، هجيبك واخد حقي منك يالا.